بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في الدرس الجديد في سلسلة جافا سكريبت. واليوم ان شاء الله غنتكلموا على لي زوبيراسيون، العمليات الرياضية في جافا سكريبت. انا حال اون باج وهي لا باج هنايا لتحت، ونبين غير لا كونسول هنايا لان خدمتنا كامله غتبان غير في لا كونسول. فغنجي هنايا وغنكريي 3 فاريابل. دونك var x est égal à 2 par exemple, virgule y est égal à 8 par exemple, virgule, z est égal à moins 3 point virgule. Donc on a créé 3 variables. x وعطيتها القيمة جوج، y وعطيتها القيمة 8، z وعطيتها القيمة ناقص 3. وهادي راه مذكرتهاش اصلا في لي فاريابل. بامكانك ديكلاري بليزيور فاريابل في اون سول لين، ماشي بالضرورة ندير var x est égal à 2 var y est égal à 8. يمكن لك دير var وديرهم بهاد الطريقة هادي. فبإمكاني نجمع لي فاريابل. فغنجي هنايا وندير var somme est égal x plus y point virgule، ونافيشي هاد لا somme هادي باستعمال console point log، ونافيشي لداخل قلنا somme point virgule enregistré. لاحظتو هو عطاني 10 هنايا اللي هي 2 زائد 8، إذا هادي هي لا somme. بإمكاني ندير لا ديفيرونس، var différence égal، وندير مثلا y moins z، وهنا بلاصة somme ندير différence enregistré. عطاني 11. منين جابها؟ 8 ناقص 3 هي 8 زائد 3 هي 11. اللي عزيز عليه الماط راه غيعجبو الحال دابا. يمكن ليا ندير لا ميم شوز، لا مولتيبليكاسيون. دونك var produit égal ندير x fois z point virgule، نجينا نافيشي دابا لو برودوي كونترول اس موان 6 اللي هو 2 في ناقص 3. اخر وحده يمكن ليا ندير تا لو كوسيون، القسمه. دونك كوسيون égal، ونقسم دابا y على 2 ونافيشي هنا لو كوسيون enregistré. فتعطيني 4. 8 مقسوم على 2 هي 4. وإلا جيت هنا لا ماشي 2 ندير x هنا enregistré. 8 مقسومة على 2 هي 4، y فيها 8 و x فيها 2، أنا كدير 2 هنايا. إلا جيت درت دابا سيدي z مقسوم على x، درت هنا z مقسوم على x enregistré، فيعطيني ناقص 1.5. ناقص 3 مقسومة على 2 كتعطيني ناقص 1.5. لا ديرنيير اوبيراسيون اللي غنديرو هي الموديلو. دونك var modulo égal ندير y موديلو كنديروها بالبورسونتاج z بوان فيرغول، نجي هنايا وندير موديلو كونترول اس، فعطاني 2. شنو دار؟ قسم 8 على 3. الا حيدنا كاع هاد الناقص باش ما تدوخناش هاد الساعه. الا قسمتي 8 على 3 الخارج هو 2 في 3 6، و8 ناقص 6 2، اذا الباقي هو 2. الا بدلت باش تبان لكم عاوتاني، الا درت هنا 5 ف8 مقسوم على 5 شحال هي؟ الخارج 1 والباقي 3. الا اونغوجيستريت راه غيدير ليا 3. الا رجعت هنا مثلا 9 و9 قسمت على 2 يعني y هنا x اونغوجيستريت غيدير ليا 1. علاش؟ 9 مقسوم على 2 هي الخارج 4 والباقي 1. اذا هاد الموديلو هذا، هاد لو سين موديلو هذا كيحسب ليا باقي القسمه الصحيحه، كدير القسمه الصحيحه والباقي كتافيشي بهاد الموديلو هادي. اذا هادو هما لي زوبيراسيون اريثميتيك. بامكاني نبدل القيمه ديال اكس غير مع راسو. مثلا نجي ندير هنا اكس est égal à x plus 5، ونجي هنايا ونافيشي القيمه ديال الاكس. الوغ الاكس كان فيها 2، الا زدتي على 5 غيولي فيها 7. ها هي 7. اذا انا اش كنقول ليه؟ حسب ليا الاكس زائد 5، يعني 2 زائد 5 هي 7، وحطها ليا عاوتاني في الاكس. وبامكاني ندير لا ميم شوز حتى بلا ديفيرونس. الا درت هنا ناقص فكنقول ليه 2 ناقص 5 هي ناقص 3، وخزن لي ديك ناقص 3 في الاكس. ها هي لا ميم شوز. يمكن ليا نضرب
إذا نقول لي ضرب لي جوج في 5 هي 10 وخزنها في الإكس، ها هي 10 أفيش هذه إكس هي 10. لا ميم شوز بلا ديفيزيون، إذا لا درت ديفيزي باغ 4 مثلا، جوج إلا قسمتي على 4 هي 0.5، دونك هو كاع فاش هي 0.5. المسألة الموالية هي خصكم تنتبهوا للأولوية ديال العمليات، بحال الأولوية ديال العمليات في الرياضيات العادية. إذا إلا جيت مثلا ودرت إكس كيساوي إكس زائد إكغيك ناقص نحل القوس سد القوس ندير هنا زد مضروب في 2 في 3. هنا كتلاحظوا القضية مخلطة، كاين زائد وكاين ناقص وكاين في وكاين الأقواس. فالأولوية في هذه الحالات ما بداخل الأقواس، كيسبق العمليات اللي ما بداخل الأقواس، ثم عملية الضرب والقسمة والموديلو هادو مع بعضياتهم، ثم عاد كتجي زائد وناقص. إذا الأولوية للأقواس. إذا إلا بغينا نحسبو هادي غنبدا بزاد في جوج وزاد شحال فيها 5. إذا زاد فيها 5 غيضربها في جوج هي 10. شنو العملية الموالية؟ هي عملية الضرب، لأن الضرب كتسبق زائد وناقص قلنا. إذا 10 غيضربها في 3 هي 30، و إكس زائد إكغيك يعني 2 زائد 9 هي 11، و 11 نقصها من 30 هي ناقص 19. إذا إلا أفيشيت الإكس هنا إلا درت أونغوجيستخي ناقص 19 كيما حسبتها، لاحظتو؟ إذا الأولوية للأقواس ثم لعملية الضرب، عاد كتبقى ليا زائد وناقص كنديرهم في آخر مرحلة. إذا هاد المسألة ديال الأولوية انتبهوا لها، كيكون الواحد باغي يدير واحد الحساب باش يعطيه واحد النتيجة وما كينتبهش للأولوية فكتعطيه نتيجة مختلفة على داكشي اللي كيقلب عليه. المسألة الأخيرة هو ما يسمى بالكتابة المختصرة. غنحذف هادشي بعدا هنا، هيدا الشي كتابة المختصرة. شنو هي الكتابة المختصرة؟ قلنا إلا بغيت نزيد الإكس جوج فغندير إكس يساوي إكس زائد جوج، ولا أفيشيت هنا إكس غير أفيشي لي 4. شد جوج وزاد على جوج ندير هنا 3 باش ما تخلطوش ليا. إذا شد جوج وزاد على 3. هاو كاينة واحد الكتابة مختصرة لهادي، يمكن لك دير لها إكس بلوس إيكال 3. هادي وهادي راه بحال بحال. هنا كتقول ليه شد إكس زيد عليه 3 وحطو ليا في إكس، بحال هادي بحال هادي. هانتوما انا نكومونطي هادي اونغوجيستخي باقا 5. لاحظتو؟ إلا رجعت هذا 6 مثلا إكس كان فيه جوج زيد عليه 6 شحال غيولي 8. هانتوما لاحظتو 8. إذا هادي كتابة مختصرة ديال هادي وخدامة في الجمع وفي الطرح وفي القسمة وفي الموديلو. إذا إلا جيت درت هنا ناقص فكنقول ليه شد جوج نقص منها 6 هي ناقص 4 وحطها ليا في الإكس. إلا أفيشيت الإكس راهو ناقص 4. لا ميم شوز إلا رجعت هنا الضرب فكنقول ليه شد جوج ضربها في 6 هي 12 وخزنها ليا في الإكس هي 12 غتبان ليا. ولا ميم شوز إلا درنا الموديلو هنايا اللي كنقول ليه قسم ليا جوج على 6 الباقي هنا غيكون هو 2، الخارج هو 0 والباقي هو 2 فخرجت ليا 2. أو هاد المسألة هادي حاولوا تولفوا على هادي انكم غتفضلوها من بعد، مع الوقت غتجيكم هاد الكتابة الثانية افضل من هاد الكتابة الاولى، انها بلو ليزيبل واسرع في الكتابة، فحاولوا تستعملوها واخا تجيكم صعيبة في الاول تتولفوا عليها غتولي تجيكم نورمال، بالعكس غتولي تجيكم هاد الكتابة هي اللي غريبة. يعني كنتمنى المسائل تكون واضحة ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمة الله.